السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة على شكل زهرة لتكوين مفرش سرير أو شال مستطيل أو مفرش للسفرة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضل الله يسامر، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط سمك زي ما احنا شايفين مع إبرة رقم 3.5 أو 3.75 ملم. هنستخدم مجموعة من الألوان وممكن تستخدمي بقايا الخيوط. لكل وحدة بستخدم لونين، واللون التالت بيكون عندي لون ثابت ما بين كل الوحدات اللي بشبك بيها القطعة بتاعتي، سواء شال مستطيل أو مفرش سرير أو مفرش للسفرة، أو تكوني بيها أي حاجة بشكل الوردات اللي هنشغلها مع بعض النهاردة. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون 4 سلاسل، بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة أسحب الخيط وأخرج منها عفوا بسحب خيط البداية بالشكل ده، بقفل عقدة البداية. بيكون عندي هنا حلقة بلف الخيط بسم الله الرحمن الرحيم وأخرج منها 1 2 3 4. هسيب آخر 3 سلاسل وهروح للسلسلة رقم 1، أدخل في الحلقة الأمامية وأضيف معايا على الإبرة كمان خيط البداية، أسحب الخيط وأخرج من تحته ومن تحت الحلقة كمان الموجودة عندي على الإبرة. كده كونت دائرة. داخل الدائرة دي هبتدي اشتغل 6 غرزة كلاستر. هرتفع سلسلتين وكل غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلف. هبتدي اشتغل غرزة الكلاستر. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي داخل السلاسل عندي هنا، اسحب الخيط واخرج معايا على الإبرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين واسيب الحلقة الأخيرة مع الحلقة الأساسية عندي. ادي الحلقة الأخيرة للعمود الأول. هلف الخيط تاني وادخل نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره تالت مره. بلف الخيط بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج، هسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. كده بقى معايا 3 حلقات للثلاث اعمده اشتغلتهم لغايه نصهم، والحلقه الاساسيه يبقوا 4. هلف الخيط واخرج من 1 2 3. اتبقى عندي الحلقه اللي طلعت بيها والحلقه الاساسيه 2. هلف الخيط واخرج منها، هاخد سلسلتين مسافه 1 2، وتاني اكرر اشتغل كمان غرزه كلاستر 1 2 3. اصبح معايا 4 حلقات على الابره، حلقه اساسيه وثلاث حلقات. الثلاث اعمده اللي اشتغلتهم من نصهم الف الخيط واخرج من 3، وبعد كده الف الخيط واخرج من 2. اخد سلسلتين مسافه وبكرر لغايه ما بيكون معايا 6 غرزه كلاستر على مسافه الراوند بتاعي. هكمل وارجع له. رجعت لكم تاني، وفي نهايه السطر كده بقى معايا 1 2 3 4 5 6، وبعد كل غرزه كلاستر فيه سلسلتين مسافه بروح لاول غرزه كلاستر اشتغلتها وبدخل اقفل بغرزه منزلق. المرحلة دي ابتدي اغير اللون للون جديد. هجيب اللون الجديد وبقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. هبتدي اشتغل فوق السلسلتين، معنى اني بمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين سليب ستيتش لغاية ما وصلت للسلسلتين. خلاص بسيب الخيط الاصفر واسيب منه 10 سنتي، وبإبرة التنظيف ببتدي اقصه، وبإبرة التنظيف ببتدي انضفه في خلف الشغل بتاعي. هبتدي ارتفع سلسلتين وبعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع. داخل الفراغ الواحد بشتغل 2 عمود. ازاي بشتغل العمود؟ بلفة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل الفراغ اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من 2، بقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده 1 2 عمود واخد سلسلتين 1 2، وكمان في نفس الفراغ 2 عمود بلف 1 2. ما بين كل فراغ وفراغ فيه سلسلتين ما باخدش سلاسل من فوق خالص، يعني بروح مباشرة اشتغل في الفراغ اللي بعده. هسيب غرزة الكلاستر والف الخيط على الابرة مباشرة واروح فوق السلسلتين واكون عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ 1 2 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ 1 2، وبكرر بنفس الطريقة فوق كل سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. بسيب السلسلتين واروح لأول عمود اشتغلته، وتحت حرف الفي بقفل بغرزة منزلق
هبتدي اشتغل داخل السلاسل الاتنين، يعني همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للسلاسل، منزلقة منزلقة كده. وصلت للسلسلتين، هبتدي داخل السلسلتين دول اشتغل 8 غرزة عمود بلفة، ارتفع سلسلتين وهيكونوا مجرد ارتفاع، وابتدي اشتغل 1 2 3 4 5 6 7. وده العمود الاخير رقم 8. عندي هنا كده 8 عمود. هسيب بقى بعد كده العمودين والعمودين واروح للسلسلتين مباشرة. انا بشتغل بس في السلاسل يا بنات، كل سلسلتين بشتغل فيهم 8 عمود بلفة، وما باخدش من فوق اي مسافات، بلف الخيط على الابرة مباشرة واروح اكمل 8 عمود فوق كل سلسلتين يقابلوني. رجعت لكم تاني، وكده في كل فراغ اشتغلت 8 عمود 8 عمود 8 عمود. هنا اشتغلت 1 2 3 4 5 6 7، وفي رقم 8 هبتدي اغير اللون لاخر لون هشتغل بيه، وبيكون لون القاعدة للقطعة بتاعتي كلها. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اخر حلقتين هسيبهم وابتدي اجيب اللون الابيض. انتوا طبعا بتختاروا الالوان اللي انتوا حابينها. بقفل عقدة بداية، الف الخيط حلقة على الهوا وادخل اقفلها عقدة بداية، وبعد كده ببتدي اسحب الحلقة دي من تحت الحلقتين الباقيين عندي على الابرة. هسحب اطراف الخيوط واروح لاول غرزة ابتديت اشتغلها في السطر واقفل بغرزة منزلقة. طيب يا بنات، كل وحدة بتبتدي تشبكيها، لان طبعا السطر الجاي هو السطر الاخير وفي نفس الوقت هو السطر اللي بشبك فيه وحداتي مع بعضها. انا عندي هنا وحدة كنت شغلاها، كل وحدة بتبتدي تشبكيها في الوحدة المقابلة ليها في ورقة واحدة بس. يعني انا عندي هنا 1 2 3 4 5 6 ورقات، وهنا 6 ورقات، كل وحدة بتشبكيها في التانية في وحدة تانية مختلفة في ورقة واحدة بس. يعني انا لما باجي اشبك الوحدة دي بشبكها في 6 وحدات حواليها. هنا 1 2 3 4 5 6، وهنا بردك بنشبكها في 6 وحدات. وليكن انا عندي دول هيتشبكوا كده في بعض، هتبص تلاقي عندك هنا وحدة هتكون مشبوكة هنا، ووحدة هتكون مشبوكة هنا، وهكذا تبتدي تشبكي كل الوحدات في بعضها بالطريقة اللي هنشوفها مع بعض دلوقتي. اول وحدة بتشغليها كاملة زي ما هنشوفها دلوقتي، يعني الوحدة دي انا شغلتها كاملة بنفس الطريقة اللي هنشغلها مع بعض. اما الوحدات اللي هي الباقية يعني من تاني وحدة على طول بتبتدي وانتي بتشتغلي السطر الاخير بتبتدي تشبكي في كل الوحدات. برتفع سلسلة وابتدي اشتغل فوق كل غرزة من ال8 دول غرزة حشو. زي بشتغل غرزة الحشو بيكون عندي على الابرة حلقة. الخيط خلاص بقى اللي باللون اللبني ببتدي اسيب منه 10 سنتي واقصه بابرة التنظيف انضف. عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا كده حلقتين، الف خيط واخرج منهم بغرزة حشو. الغرزة اللي بعدها حشو، يبقى كده 2 3 4 5. انا مش عايزة خيط البداية يبان معايا قدام. 6 7 8. قبل ما اروح اشتغل ال8 غرز الجايين في الحشو، شايفين الفراغات دي المسافة طبعا ما بين كل ورقة وورقة، يعني دي تعتبر ورقة، هنا كده يعتبر ورقة. المسافة الفراغ اللي هو ما بين كل 8 عمود و8 عمود هنزل اشتغل، بس مش فيه، في الفراغ اللي تحته اللي ما بين كل 2 عمود بلفة ايه ما بين ورقة وورقة. يعني هعمل غرزة حشو ساقطة في الفراغ اللي تحت عندي هنا ما بين كل ورقة وورقة. عندي على الابرة حلقة، بنزل فراغي بقى، مش هنزل هنا لا هنزل هنا الفراغ الاول من اللون اللبني، ومن الخلف اسحب الخيط واخرج. اسحبي خيطك لغاية الطول طبعا اللي هو المناسب لغرزتك زي ما انتي واقفة بالشكل ده. معاكي حلقتين، لف الخيط واخرجي منه. احنا كده اشتغلنا غرزة حشو ساقطة بحيث ان هي تدينا شكل للوردة، وفي نفس الوقت ايه بنكون اشتغلنا على الفراغين اللي تحت عندي هنا. هبتدي اتاخر شغل شوية لان اول عمود عندي اهو حرف الفي ليه، هتبصوا تلاقوه تحت ايه الغرزة اللي احنا اشتغلناها. هبتدي اشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8. كمان هكرر ان في الفراغ اللي في المنتصف ده بنزل مش الاول، بنزل لتاني فراغ واشغل غرزة حشو ساقط. طيب تعالوا بقى، انا لو بشتغل وحدتي الاولى بشتغلها كامله بنفس الطريقه دي لغايه ما بوصل لاول غرزه بقفلها بغرزه منزلقه.
طيب لو انا بشتغل بقى وحدة تانية او وحدة تالتة بعمل ايه؟ هبتدي اول غرزة اهي، بصوا بتاخر غرزة الحشو اشتغلتها، فراغي هو ده زي ما احنا شايفينه. اشتغل 1 2 3 4. رقم 4 اسحبي الخيط شوية كده وابتدي جيبي الوحدة التانية اللي انت شغلاها من وش الوحدة. هنبتدي زي ما احنا شايفين، عندي وش الوحدة اهو. هبتدي بردك اعد، انا هنا اشتغلت 4 تمام. هبتدي اعد، انا عندي دي غرزة الحشو اللي هي الساقطة، بعد 1 2 من بعدها 1 2 3 4. بدخل تحت حرف الفي الغرزة رقم 4 وابتدي، مش غرزة يعني انا هنا في وش الشغل تمام، هنا انا عايزة ظهر الشغل. هبتدي من ظهر الشغل اسحب الحلقة دي من هنا من تحت الحلقتين اللي انا دخلت ايه من عندهم، واشدها شوية بالشكل ده، وارجع اروح بقى للوحدة اللي انا بشتغلها واشتغل الحشو ايه لغاية ما اخلص ال8 غرز. 1 2 3 4. قبل ما نشتغل الغرزة الساقطة ده بيكون طبعا شكل الوحدات وهي مشبوكة في بعضها زي ما شفنا. يبقى انا زي ما قلت لكم في كل وحدة بشبكها في وحدة بس، لكن انا عشان عايزة اوريكم طبعا طريقة التشبيك اكتر من مرة، فهرجع تاني ونشوف. اشتغلت الغرزة رقم 4 هنا، هروح للوحدة اللي هشبك فيها، ببتدي اعد 1 2 3 ورقم 4 بنزل من تحت حرف الفي، ادخل في الحلقة اللي سبتها واسحبها من تحت الغرزة اللي انا ايه واقفة عندها، وارجع اكمل ال8 بتوعي كده. 5 6 7 8. وابتديت قلت 5 لان انا كده كنت اشتغلت 4 ودي كده المكملة ليا. بعد كده ما اشتغلت ال4 الباقيين هنزل هنا، بسيب الفراغ اللي فوق وانزل الفراغ اللي تحت واشغل غرزة حشو ساقطة، ولازم توصلي ارتفاع الحلقة بتاعتك الخيط بتاعك لغاية الطول اللي انت فيه، وتشغلي غرزة الحشو. بكمل بشكل طبيعي بقى على كل 8 غرز، بشتغل 8 غرز حشو، وفي ما بين كل 8 و8 بنزل اشغل غرزة حشو ايه ساقطة. اول غرزة بشغلها كاملة للنهاية، بقية الوحدات او عفوا اول وحدة بشغلها كاملة للنهاية، بقية الوحدات ببتدي اشبك واحنا ماشيين زي ما احنا شايفين بالطريقة دي لغاية ما بوصل لنهاية الشغل، وبيكون كل وحدة مشبوكة في 6 وحدات حواليها. مش هطول عليكم، بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر، بقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلتها، وبكمل بقى الوحدات بتاعتي لغاية ما اكون القطعة اللي انا محتاجاها، سواء شنطة او شال مستطيل او كوفية او مفرش سرير او بطانية بيبي. ممكن كمان نعمل منها مفرش للسفرة، وتستخدمي بقايا الخيوط لانك هتستخدمي اكبر كم ممكن موجود عندك من بقايا الخيوط لتكوين القطعة اللي بتشغليها. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا، إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.